والحيل والنوياي على الخوان. اي هلا بدموعكم اي والله. والنوياي على الخوان والحيل والحيل او لو جسمك براه المرض ابويا والحيل. خويا تنشدني على اخوك الراح وانحال خبرك صار بتراب الوطين. والما شو يقولون اولاد ابويا اخوان على اصدقاء. والما صدع قلبي فراق الاخو. والما بعد ما ظن تصح وياه. والما لحم لوقع قوم بساع. والما يهون عليك ابقى بلا تجي. يسألون الاصدقاء هذا منين الشادر نصبها؟ يسأل واحد تلك الاخر هذا الشادر منين منين منين؟ قال اخونا شال الطيب الزين. إيه يا ابويا يا ابويا ابويا قالوا هذا الشادر منين؟ قلت شال اخونا الطيب الزين. شو يوصها عباس اولاد ابويا اخوانه وين بتدفنها؟ يا دفان رشدك عن اخوي وقل له عنه او قل له عنه وقل له عنه صدق بيدك دفنته وجاي منه صدق هلت التراب.